السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في القناة ديال الأخ عبد الهادي. مرحبا بك سي يونس. اللي هي سميتها شاس لاند، اللي غادي تلقاوها في لا ديسكريبسيون سواء عنده سواء عندي، ان شاء الله غادي نديرها عندي في القناة. واليوم راني معروض عند الأخ عبد الهادي. مرحبا بيا عندك. مرحبا بك. مرحبا. اليوم نهار ديال الزقيل وكون ميم درنا كومبلي بعدا في الفوزون. درنا كومبلي داكشي اللي كاين فعلا. المهم هاد الحجله في الاول زقلتها، الثانيه زقلتها ملي ضربها الاخ عبد الهادي لا غاتخافي الكو داير. صغيف كتجي مره كتكون ماشي هو هذاك، مازال ما فايقش مزيان. غادي تشوفوا ان شاء الله معنا هاد اللقطات. السؤال الاول اللي بغيت نطرح لك اخويا عبد الهادي، شنو هما الاحتياطات اللي خص يقوم بها القناص ملي يكون تيصيد والكلب جايب ليه الطريده ديالو؟ كنهضر على حسب البندقيه، وكيفاش كيتعامل مع الكلب ديالو. ممكن توضح لنا هذه النقطه هذه؟ باش نهضروا على السلامه اثناء الصيد، يعني اول حاجه فاش كنكون ماشي مع الكلب ديالي غنصيد بزويجه مثلا، هادو التعاليم ديال السلامه كنعرفوهم. ديما خص البندقيه تكون محلوله باش ما كنشكلش خطر لا على راسي ولا على الكلب وحتى على الصياده اللي معايا. وبالنسبه فاش كيدير الكلب ديالي لاغي كيوقف على واحد الطريده كطير، كنسد البندقيه ديالي كنتيري كنضربها اون فوا طيح ونشوف الكلب ديالي مشى باش يجيبها، كنحل البندقيه ديالي. فعلا هاد النقطه هي اللي بغيت نشير لها. ضروري ان الكلب ملي تيدير ملي كيكون غادي باش يجيب الطريده ديالو سي اوبليجي البندقيه تحل صافي. الا كانت السومي اوتوماتيك ضروري ندخلو من لي كارتوش اللي تخويها، ولا كتحل لاكولاس واخا لا شومبر يكونوا فيها دوك الجوج تبلوكي، كتحل لاكولاس كتخليها محلوله وكتبلوكيها كتبقى محلوله. وكاينين بعض البنادق اللي لاكولاس ما كيمكنش تبقى محلوله، كنخشيو واحد اون كارتوش دو ترافير عموديا كما كيعرفوا الاخوان كما كيعرفوا. في المغرب راه هادشي اللي كيديروا جينيرالمون، وحتى هي اكثر سلامه مزيان. انا اللي لاحظت قبيله ملي نخليوها بعدا الاخوان يشوفوا هذه اللقطه هذه، غتشوفوا كيفاش تعامل عبد الهادي مع الكلب ديالو، ونعاودوا نرجعوا باش نكمل السؤال ديالي. تبارك الله عليكم. هانتوما الاخوان الحجله اللي ضرب الاخ عبد الهادي. اسمع يوسف شويه. Pas bouger, assis, c'est bien Rio, tiens, c'est bien. اخ عبد الهادي، اول حركه درتي حليتي السلاح ديالك ياك؟ نعم. دونك هادي سي اون بول فوزان دار عليها لو شان لاغي، اون لا يو ان بو دو لوان دونك ضربت انا جوج ضربات زقلتها ديجا ماشي مشكل. اخ عبد الهادي هو اللي ضربها. دونك تبلاسات مي لو شيان il a réussi à l'avoir après. بالنسبه كيف ما شفتوا sur la vidéo، اول حاجه درت هي حليت لو فوجي ديالي. حليت لو فوجي pour deux raisons. اولا باش سي pour des mesures de sécurité pour le chien، باش ما نقيسوش تقدر تخرج لي شي تلقى من البندقيه ونقيس الكلب ديالي. والحاجه الثانيه بالنسبه لي حتى انا وبالنسبه حتى البندقيه، حيت الا طاحت مثلا وتخشى فيها الغيس هنا وخرج ان كو مشى لي الكانو، وحتى الا ما خرجش ان كو خصني نرجع حتى للطوموبيل ونعاود نقيها وداكشي. دونك فوالا. الاخ عبد الهادي، السؤال ديالي قبل لاحظت بانك ملي الكلب ديالك جاب لك الطريده ديالك وهزيتيها عطيتي شي حاجه في الفم ديالو، واش ما عرفتش شنو هو، واش دي كروكيت ولا دي سيريال ولا شنو هو؟ الا ممكن تشرح لنا هاد اللقطه هادي وعلاش؟ واخا توتالور فاش الكلب كان دار لي لو رابور جاب لي الطريده، بيان سور كنت حليت البندقيه ديالي، وملي جيت ناخذ من عنده الطريده عطيته شي حاجه كلاها. هذيك الحاجه تقدر يكونوا دوك لي فريونديز كيسميوهم لي بونبون او المسليات اميوز بوش ديال لو شيان، ومن الاحسن يكونوا غير لي كروكيت، حيت هذوك كيكونوا شويه فيهم لي فالور نوتريتيف، كتكون فيهم شويه ديال الشحمه، شويه ما كيكونوش مزيانين لصحه الكلب. يعني من الاحسن تخلي في جيبك غير واحد شويه ديال لي كروكيت. هذيك علاش درتها؟ لان الكلب ديالي دابا في عمره عام ونص، تبارك الله، وهو في مرحله المراهقه. يعني بحال بنادم كتجيهم حتى هما في فتره المراهقه اللي كيقصح له راسو شويه، كيبغي يثبت راسو، كيولي يبغي يدير غير اللي في راسو. و
اغلبيه عند الذكور. وهذه كتكون معروفه عند عند لي زيبانيول بروتون. لي بانيول بروتون اصلا هما تيقولوا اصلا راسو راسو قاصح. قاصح. هذاك. في فرنسا كيقول لك الى لا تيت دور كوم ان بروتون، حيت هما هنا كيشدوا في بعضياتهم كيقول لك لي بروتون راسهم قاصح. يعني اصلا لي بانيول بروتون راسو قاصح شويه، ولكن في نفس الوقت هو ذكي. نرجعوا لهذا السوجي من بعد ونهضر علاش عطيتو داك لا فريونديز. عطيتها له لانه هو دريسيسو على لو رابور، واخا عنده دي بروفي في لو رابور اي تو، ولكن لاحظت في انه فاش وصل لهذا لاج ديال المراهقه ديال لادوليسونس عند لو شيان، ولا شي مرات كيجيبها كيحطها قبالتي بعيده شويه كيحطها ويمشي. الا تحركت باش تهرب كيعاود يقبطها، الا كانت غير بلاسي. ما الا كانت ماتت صافي كيجيبها كيحطها بعيد شويه وكيمشي، ما كيجيبها ليش حتى اليد. علاش دابا بالنسبه ليه هو في البسيكولوجي ديالو كيقول انا كندير خدمتي، انا خدام راجل كبير كندير خدمتي صافي جبتها حطيتها، غادي نمشي نقلب على واحده اخرى. دونك ما كيبغيش يبقى اطاشي المولاه بزاف، كيبغي يحس براسو بحال اللي كبر شويه. يعني انا كنعطيه داك لا ريكومبونس، يعني الا جبتيها لي راني غادي نكافئك باش يبقى عاقل على الدريساج اللي درت له وهو صغير حتى يوصل ديك السن ديال عامين ونص 3 سنين. الكلب فاش كيوصل ل3 سنين في الصيد عاد كيولي واحد الكلب اللي عنده واحد الشخصيه اللي هي كونستونت، اللي ما غاديش تغير، اللي غتبقى عنده ديما. يعني فاش نوصل مع حد داك 3 سنين خصك تبقى دير معاه شويه ديال الخاطر باش ما ينساش داك الدريساج اللي دريسيتيه وهو صغير. يعني نقدروا نقولوا الناس اللي كيدريسيو الكلب ديالهم من بعد 3 سنين سافيت ان بي بو كومبليكي، تكون شي يعني بحال جبتي شي واحد في عمره 18 عام وعاد بغيتي تعلموا مثلا شي مبادئ اللي هو ما ترباش عليهم، ولا كتجي شي صعيبه. كاينين شي حوايج غادي يتقبلهم وشي حوايج واحد اخرين ما غاديش يتقبلهم. داكور. الحاجه الثانيه بغيت نهضر لك عليها، شنو هي الطريقه اللي هي اللي باش نقدروا ندريسيو الكلب، والطريقه اللي زعما تكون صحيحه وتكون صحيه حتى بالنسبه للكلب، حيت بعض المرات كيوقعوا شي مغالطات. كاين بعض الاخوان اللي كيديروا واحد حجله ولا ريش ولا على واحد الكسبه والقيط وتيحطوها في الارض وكيشوفوا الكلب كيجي وتيهزوها. المهم انا شفت دي فيديو تينصحوا بهذه الطريقه، وبغيت نعرف زعما واش افيكاس بالنسبه ليك ولا. هي هذه طريقه افيكاس، ولكن كتسقل بها المواهب ديال داك الكلب اللي هو كيخلق بهم. حيت هما كيلا بالصيد كيخلقوا بداك لاغي عندهم في الدم ديالهم، في كيف ما كنسميوها في الانستان ديالهم، في كيخلق هكذاك، كيخلق واحد عنده داك الطبيعه ديالو عنده هكاك. اول حاجه كيخصني نعلم الكلب عندي جوج حوايج. عندي اسي ملي تكون في عمره شهرين نجيبو، خصو يتعلم اسي كيفاش يجلس حبس، ويتعلم بابوجي يعني ما تحركش. وهادو سي اوبليجي يكونوا بالفرنسيه ولا حتى بالعربيه ممكن؟ باش ما بغيتش. اغلبيه انا كنشوف القناصه في المغرب تيهضروا بالفرنسي كتجيهم ساهله شويه، حيت الكلمات قصار شويه. ديك اسي بابوجي، ولكن مثلا انا الكلب ديالي كنهضر معاه بالفرنسي، كنهضر معاه حتى بالدارجه وتيفهم. كنقول له حبس جلس ما بابوجي ما تحركش اجي هنا، كيفهم هادشي كامل. في الاول كنت كندريسيتو بالفرنسي حيت كنت هنا في فرنسا، ولكن ملي هبطت للمغرب دوزت واحد الشهرين تما صافي تعلم العربيه مع الدار مع كل شيء. والكلب ما خصكش تخليه معزول على بنادم، لان فاش كتعزلو اجتماعيا بحال شديتي واحد الدري صغير سبحان الله كتلقى دري في عمره عامين كيهضر بطلاقه، واحد اخر في عمره 3 سنين 4 سنين مازال ما كيهضرش مزيان، حيت ما كانش كيجلس مع الناس كبار ما كيسمعش الهضره بزاف. سي تو طافي لا ميم شوز. اسكو عندي سؤال اخر، واش القناص ملي تيخرج النهار ديال الصيد، حيت كاين بعض القناصه تيخدموا السيمانه كامله ما تيخرجوش الكلب ديالهم الا اليوم ديال الصيد؟ ديجا الكلب كيخصو يخرج على الاقل 2 المرات في النهار باش يدير لي بوزوان ديالو، يعني الحاجيات الطبيعيه ديالو باش يقضيهم. ما خصوش يقضيهم في الدار، خصك تعلمو. ودابا ندير شي حلقات على كيفاش، يعني خصك تخرجوا 1-2 مرات في النهار، واخا غير 5 دقائق يدير الحاجيات ديالو. وفي العشيه فاش ترجع من الخدمه كيكون عندك وقت اكثر، خليه يدير الحاجيات ديالو، خليه يتمشى واحد شويه، واحد 30 دقيقه. كيقولوا في الكتوبه ديال الكلاب كيقول لك ساعه بالنسبه لكلاب الصيد، لان عندهم واحد الطاقه
راك شفتي حنا كنتمشاو مثلا بين 15 حتى ل 20 كيلومتر في يوم الصيد، الوغ كو الكلب راه كيمشي ويجي، يعني هو راه كيضرب واحد 60 80 كيلومتر في ذاك النهار ديال الصيد. تبارك الله. يعني ما تيتحركش كيمشي بيع ما الناس صاحبين. ما كيوقفش، يعني هو باش عنده ديك الطاقه كامله وتخليه ديما جالس في الدار. وراه كاين اكثر من هذا الشيء، كاين اللي كيسالي موسم الصيد كيربطوا بالسلسله تيخليه حتى الموسم الماجي، فهمت. يعني كيتعدى على الكلب وكياخذ فيه الذنوب، والكلب كيتوسخ لان كيبدا يدير الوسخ وكيجلس حداه وكيعيف راسو. وبحال الناس اللي كيفهموا في الخيل شويه، داك العود اللي ما كتكونش كتنقيه وما كتكونش كتهلا فيه، كيقول لك باللغه بالدارجه ديالنا كيولي كيدار، ما كيبقاش عنده داك العزه ديال النفس. يعني حتى في الصياده ما كتبقاش عنده داك العزه ديال النفس، ما كيبقاش باسيوني. انا لاحظت واحد الحاجه هنايا، القناصه الفرنسيين حتى انا بحكم اننا في فرنسا كنصيدوا مع الفرنساويين، كيتعاملوا مع الكلب ديالهم اكثر من الابناء ديالهم، وكيكون بصراحه واحد الحب ما بين القناص والكلب. بحال قلتي ايزون كري واحد لو ليون باللغه العربيه، بحال داروا واحد العلاقه بيناتهم اجتماعيه. اكزاكتومون. حيت هاد القضيه ما تنشوفهاش بزاف، ما كنهضرش على المغاربه الجميع، ولكن قلال ديال المغاربه اللي عندهم هاد القضيه هذه. لان في اصلا الا بغينا نهضروا واحد شويه، كاين اللي كيقول لك مثلا الكلب نجيس ما خصوش يدخل للدار، غادي يوسخني غادي كذا. زعما هذا موضوع ديال الدين. واخا شفت انا فاش كنت صغير، شفت انا الاجداد ديالنا ما كانوش زعما في هذا الحده، ما كانش كياخذوا شي بهذا الحده. الوالد ديالي الله يرحمه كان عنده الكلب، كان معنا الكلب في الدار، ما عمريش الكلب هو عضو من العائله. ما كاين اللي يقول لك لا واش انا ولدي بحال الكلب وكذا، ولكن الا مشيتيو عند الناس اللي كيديروا مثلا الخيل، هذاك هو اللي غادي يفهم. هذوك غادي يفهموا تبارك الله الخياله اللي عندنا في المغرب كيديروا الفانتازيا وداك الشيء التبوريضه، هذوك غادي يفهموا هذه الهضره اللي كنقول. الكلب هو بغيتي ما تقولش عليه ولدك، راه ما كنقولوش ولدك، ولكن هو جزء من العائله. يعني عليك انك توكلو مزيان، انك التطبيب ديالو الا مرض ماشي غادي تجيبو غير باش يصيد، وما غاديش يصيد غير الا جبتيه غير باش يصيد، وما زعما ما تتعليش به. كيحسوا بالطريقه هذيك كيفاش كيتعامل مع القناص. بطبيعه الحال كيحس بيك. وحتى هنا في فرنسا شتي شي صياده كاين اللي الكلب ديالو كيخلي مولاه هنا، هو كيمشي لهيه يصونفو ويقدر يجي يصيد معاك انت، حيت كيحس بك انت كتعاملو مزيان ويسمح في مولاه ويجي يصيد معاك انت. فعلا متفق معك في هذه القضيه دي. السؤال اللي بغيت نطرح لك واحد اخر، في النهار ديال الصيد واش كنعطيو الماكله للكلب في النهار ديال الصيد ولا ما كنعطيوش؟ مثلا دابا حنا مشينا في الصباح خرجنا جينا تغدينا والكلب ما كلا ما والو، بغيت نعرف واش هذه القضيه نورمال ولا. نقول لك 90% ديال الصياده وربما اكثر حتى هنا في فرنسا ما تعطيوش الكلب ديالهم ياكلوا النهار ديال الصيد. علاش؟ كيقول لك غادي يرد، غادي يتقيا، غادي. انا الكلب ديالي كل نهار كنعطيه ياكل 2 المرات، والناس حتى في الكتوبه ديال الكلاب وداكشي كيقول لك ملي يكمل عام يمكن لك تعطيه ياكل مره في النهار. انا هاد لاطيوغي اللي كنخدم قريتها عند دي زيلفور اللي يسون بروفيسيونيل، زعما لي زيلفور الكبار بحال باتريك موران، بحال يعني فعوط ما نعطيه ديك لابور ديك الكميه اليوميه دقه واحده كنقسموها له على 2. فعوط ما عطيه 300 غرام دقه واحده، كنعطيه 150 في الصباح وكنعطيه 150 في الليل. ولحد الان ما عمرو رد لي في الصياده، يعني حتى نهار الصيد كنعطيه ياكل ديك 150 غرام ديالو في الصباح، في وسط النهار ما كياكلش عادي بحال الايام العاديه، في الليل عاوتاني فاش كنرجع كنعطيه 150 غرام ديالو. داكوغ. باش نتعرفوا شويه اكثر على الاخ عبد الهادي، انت ملي هاد الكلب هذا شريتيه للصيد ولا كانت عندك شي هوايه واحده اخرى من غير الصيد؟ دابا انت هنا في فرنسا قناص جديد الله عام باش بغيتي. انا في من الصغر ديالي كان الوالد الله يرحمه ولا حتى جداتي كان عزيز عليهم الحيوانات، وربيت تقريبا كلشي. كان ديما عندي الكلاب، لي بيروكي، الحوت في الاكواريوم، وكنولدهم حتى الحوت ولدته في الاكواريوم، كلشي كلشي ربيته. وفاش جيت لهنا لفرنسا مع بدا الكوفيد قنت في الدار سدوا علينا وداكشي، بغيت نشري شي كلب اللي يونسني،
وملي مشيت كنشوف في لي غاس شكون اللي بغيت نشري، لقيت لي بانيو البروتون كيعجبني زعما ملي كنت صغير، اصلا كيعجبني الشكل ديالو داك الودنين ديالو الزغب وداك الشيء. يعني انت اصلا ملي كنتي صغير كبرتي مع هذا النوع ديال الكلاب. فوالا هذا اول واحد ربيت، كنت ربيت واحد ملي كنت صغير ولكن دوز عندي شي سيمانه لان ما كانتش نفس الظروف. هذا اول كلب صيد اللي ربيته ومن اجل الصيد. وفي الاول ما ربيتوش من اجل الصيد كما قلت، ربيته غير كوم شيان دو كومباني، يعني غير باش نلعب معاه نخرجو وداك الشيء ويونسني حيت كنت ديك الساعات بوحدي. ولكن فاش دار داك لاج ديال 5 شهور وديتو باش يدوز واحد لي بروفي، خدا 3 ديال لي بروفي في صباح واحد تبارك الله، مع 3 ديال لي ميداي، وعاد عطاوه شي جوائز داك خوكات باش يشجعوا داك الشيء. فوالا الحقيقه انا ملي كنشوف هنا الناس اللي كنهضروا على الفرنسي كيشجعوا بزاف من هذا، ما نجمش نسميهم الهوايات، مي كيكونوا لي كونكور بحال ديال الكلاب ديال بعض الحيوانات وحدين اخرين. المهم هنا تيعطيو شويه الاهميه لهاد الاخر لهاد النوع ديال الكلاب، سواء ديال الصيد سواء الكلاب اللي كيكونوا مدربين على حسب هاد لي كومبيتيسيون اللي بغينا نديرو. علاش في المغرب ما عندناش هاد الاهتمام لا من ناحيه القناص الكلب ديالو ولا من ناحيه هاد لي كومبيتيسيون مثلا بحال هادشي اللي كنشوفو هنايا في فرنسا، كيكونوا جوائز زعما للكلاب اللي كيكونوا اللي تيخدموا اللي تيديروا واحد لو سيركوي. مثلا الا جينا نهضروا دابا على لي بروفي اللي هضرتي دابا علينا، شنو هما الانواع ديال الامتحانات اللي كيعطيو داك لو بروفي؟ الصراحه داكشي ما محدودش، كاين بزاف ديال لي كومبيتيسيون الصيد. حنا نذكروا غير 3 ولا نذكروا واحد حيت كاين الكونكور وكاين لي بروفي. لي بروفي الا بغيتي تقول بحال البروفي اللي دوزنا حنا التاسع ديالنا، كتقرا واحد العام كدوز واحد الامتحان وطني، الا نجحتي فيه كتاخذ البروفي ولا ما كتاخذوش، ما فيهش نقطه، ما فيش نقطه فعلا، نجحتي ولا ما نجحتيش. يعني هاد لي بروفي اللي دوز ريو كاينين 3، لي بروفي كاينين غير 3 ودوزوهم ريو 3. الاول سميتو لو طان تيست يعني دوزوهم على 5 شهور، مازال ما كملش. نورمالمون خص دوز على 6 شهور. نورمالمون اقل اج باش دوز هو 6 شهور. ولي جوري اللي كانوا تما قالوا لي في التاريخ د فرنسا اصغر كلب اللي غادي دوز لي بروفي ديالو هو ريو ومولا مغربي. حسيتهمش غريبه هذه القضيه هذه؟ جاتهم غريبه في الاول، ما بغاوش في الاول، ما خلاونيش ندوز، قال لك مازال في عمره 5 شهور. واش ما جاتهمش غريبه كانك مغربي واحد من ليترونجي جاي يدير هذا؟ ولا كانوا مغاربه تما ولا كانوا دي زيترونجي ولا قليل؟ كنت انا العربي الوحيد داكور. كنت انا العربي الوحيد تما. انا كنت شفت دوك لي كونكور كاينين سور انترنت في الانترنت، وعيط لي جوري عيط للبريزيدون ديال الكلوب دو لي بانيول بروتون، قلت له راه عندي واحد الكلب ها كيفاش وبغيت نشارك، ولكن الكلب ديالي في عمره غير 5 شهور. قال لي لا راه ما يمكنش وحتى لي جوري ما يبغيوش، يعني الحكام وداك الشيء. قلت له ماشي مشكل، انا غادي نخلص، خليوني نشارك وما تعطوني والو، يعني ما بغيت لا ميداليه لا جائزه لا والو، بغيت غير نشوف الكلب ديالي شنو يعطي. حيت من الصغر ديالي وانا كنت باغي ندير الصيد، ولكن كل مره كنقول العام الجاي صافي تنخدم، ملي خدمت وليت كنقول تنترصى في هذه. دونك بغيت نشوف داك الكلب شنو غادي يعطي. ملي ديتو دوز البروفي الاول تيست اتيتود ناتورال، اللي هو كيخبعوا لك واحد الحجله في واحد المكان ما كتعرفوش لا انت لا الكلب، وكيطلقوك انت والكلب ديالك وخصو يلقاها يدير عليها لاغ. واش كاين شي وقت محدد ولا المهم خص تلقاها وصافي؟ عينو ميزان. عينكم ميزان، داكور. دونك الا شاف الكلب مثلا كيقلب مزيان ومازال ما لقاهاش ومازال ما داش محداها، كيخليك الوقت. الا شاف الكلب حتى في توزه تيحبسو. الا شاف الكلب مثلا ما كيمشيش يقلب لاصق فيك، ولا مثلا ما كيشمش غير كيجري وصافي، يقدر 2 مينوت 2 دقائق ولا يقول لك حبس. يعني دوز هذاك لقينا الحجله، دونك قال لي سي بون طان سي دازت. من بعد كاين بغات بروفي رابور اتير، اللي هو الكلب كيرميو له واحد الحجله في الارض وكيخصو يمشي يجيبها لك، ودوزها حتى هي جابها. وكاين لو بروفي الثالث هو البريب، بروفي رابور اون نو بروفوند، يعني كياخذوا واحد الكنار اللي هو ميت وكيرميوه في واحد الماء اللي هو غارق في واحد لو لاك، والكلب خصو يمشي يعوم ويهزو ويخرجوا من الماء ويجيبوا لك.
وحتى هي نجح فيها. مزيان. ومن بعد فاش شفت الكلب كيخدم مزيان، الناس تجمعوا ديجا شي وحدين خداو الرقم ديالي لان كيبغيو ياخذوا الارقام ديال الناس اللي عندهم شي كلاب بحال هكا، باش من بعد فاش يكبر كينسلوا منه، كينسلم كيبغي يعيط لك وينسل منه وداكشي. هو ريو بعدا من واحد العائله اللي هي عندهم السلاله ديالهم اللي اصلا دو ترافاي، travail. سلاله ديال العمل. الجد ديالو هو جات دو لا كابريكورن، يعني دابا ندير له ليان ديالو. اذا كان ممكن درنا حتى تصورات ولا كانوا دي فوتو. كاين واحد لا فيديو ديالو لقيتها ممكن تلصق لنا لا فيديو نشوفوها انت. داكوغ. فيديو ماشي ديالي، كاينه في يوتيوب، يعني نقدر ندير غير لو ليان ديالها. لو اللي عندنا ممكن ندير غير لو ليان ديالها. وهو شامبيون دوروب، يعني بطل اوروبا في لابيكاس. وعنده واحد خالو ما عرفتش سميتو كامله، مي هو شامبيون دو فرانس في لابيكاس. انا كنلاحظ هنا واحد القضيه اللي لاحظت الكلاب معروفين جدادهم عمامهم خوالهم بطبيعه الحال. يعني ريو انا عندي في البيديغري ديالو، حنا راه مازال عندنا هذا المشكل، حنا بنادم عنده بنادم عنده هذا المشكل. حنا عندنا غير الشرفه اللي عندهم الشجره. دونك ريو مثلا عندي 5 ديال لا جينيراسيون ديال الاب ديالو و5 ديال لا جينيراسيون ديال الام ديالو. يعني كيشدوا ريو كيقول لك ها الاب ديالو شكون، الام ديالو شكون، والاب عاوتاني ها شكون الاب ديالو والام ديالو، كل واحد فيهم شكون الاب ديالو، حتى كيطلعوا ال5 ديال لا جينيراسيون. وغادي ندير واحد الحلقه خاصه على البيديغري حيت طويل شويه وشويه كومبليكي باش نشرحوه مزيان. ما غادي ندير واحد الحلقه ان شاء الله وغادي نشرحوا فيها هادشي مزيان ان شاء الله. الاخوان ما تبخلوش في المشاركه مع في القناه ديال الاخ عبد الهادي. انا في قناتي وما تنقولهاش حيت علاش عنده دي سوجي اللي عنده مواضيع اللي هما مهمين ومعلومات مهمه اللي قدوا يستافدوا منها جميع القناصه سواء في المغرب ولا في الجزائر ولا في تونس ولا في العالم العربي. ونتمنوا من الاخوان يكونوا استفدوا من هذه الحلقه. وشكرا للاخ عبد الهادي. شكرا ومرحبا بك. مرحبا بي عندك. نخليك انت تسالي الفيديو ديالك في القناه ديالك. كنشكر السيونس بزاف اللي لبى الدعوه وجا عندنا. هذا النهار زعما كان صيد ممتع في الحقيقه. كان مزيان، كان صيد ممتع. انا زقلت ماشي مشكل. مازال ان شاء الله. انا هذيك الحاجه الاولى اللي زقلت بقى فيها حاجز. لماذا انا هنا؟ عادي حتى انا راه زقلت فاش جيت عندكم ذاك النهار راني زقلت، دونك عادي. وكنشكرك بزاف للتشجيعات اللي عطيتيني انت والمتتبعين ديالك من القناه ديالك، لان انا صراحه كيف ما قلت لك ما كنتش اول ندير قناه في اليوتيوب وداك الشيء. كان عندي غير انستغرام مع الاصدقاء والعائله. حيت انا الاخ عبد الهادي شفت عنده هاد لو باجاج ديال المعلومات. قلت له ودي ما تبخلش علينا بهاد المعلومات. وموا غادي الجزاء فيها واحد الجزاء، تاخذ الحسنات معنا بعدا في هاد المواضيع اللي كتاخذ. واخا ما كتكونش ارباح كبيره في اليوتيوب، حنا صوفو حنا كنبارطاجيو لا باسيون ديالنا وكل ما يتعلق بالكلاب ولا بالصيد علاش لا ان شاء الله. وكنكوراجيك كمل. شكرا بزاف. سيدي تبارك الله عليكم والسلام عليكم. شكرا.